الله تعالى وبركاته. ان شاء الله في هذا الفيديو غنحاولوا نخدموا واحد التمرين ديال بيتون ارمي بوطو. il s'agit d'un poteau circulaire. دونك نحاولوا نخدموا موديول 13 ابليكاسيون بيتون ارمي ولا دي ريغل دو بي او ال بيتون ارمي وزيت ليميت. دونك واحد الموديول اللي كوما بين لي فيليير كاملين ديال بي تي بي ديال لو اف بي بي تي ديال التكوين المهني. دونك سواء لو نيفو تكنيسيان ولا تكنيسيان سبيسياليزي عندهم هذا الموديل هذا. دونك ان شاء الله نتمنوا الاستفاده لجميع الشعب وجميع لي ستاجير اللي تنتموا لهذا الشعب هذا. دونك التمرين كما يلي. on envisage construire un bâtiment avec des poteaux de section circulaire. Un de ces poteaux situé en rive supporte donc les charges على البوتو les charges permanentes. donc G 84 fois 10 à la puissance 3 ديكا نيوتن. ومن بعد les charges d'exploitation Q est égal 41 fois 10 à la puissance 4 newton. donc المعطيات الاخرين sachant que les caractéristiques mécaniques du béton et des aciers constituant le poteau FC28. donc معطيات ضروريين FC28 تعطى 22 ميجا باسكال FEE 400 donc FE est égal à 400 ميجا باسكال. la hauteur libre du poteau est 3,30 mètres. مزيان هادي L0. من بعد la majorité des charges est appliquée avant 90 jours. donc هاد الجملة كنا شفنا قلنا في الكور ان هاد الجملة هادي افون غتنفعنا في الفا في الحساب ديال الفا. دونك الا تعطات افون الجملة فيها افون لا شارج تابليكي افون 90 جور. دونك الفا فاش تحسبوا الفا تنقسموها من بعد على 1.1. الا تعطات ابري تنخليوها كما هي من داك الحساب نيت اللي خرجنا. دونك في هاد الحالة عندنا افون وبالتالي ما تنساوش الفا اننا خصنا نقسموها من بعد على 1.1. ومن بعد لي لونسمون 33 لي لونسمون هو لاندا. دونك هنا تعطى لاندا لي لونسمون 33 نشوفهم من بعد على حسب الاسئله. لونغوباج اي دو 2 سنتيمتر. دونك كما تشوفوا هنا ما تعطاوش لي ديمونسيون ديال البوطو. دونك واحد التمرين شويه مختلف على العادي النورمال ديال التمارين ديال بيتون ارمي. نورمالمون تعطاو لنا لي ديمونسيون ديال لي بوطو. دونك هو يطلب منا نحسبوا لاندا هذا. دونك في هذا التمرين العكس. دونك واحد التمرين هو مختلف شويه. دونك عندنا هنا لي لونسمون. دونك بيان سور بروميير كيستيون يطلب منا ولا دوزيام كيستيون. انا بروميير كيستيون طلب منا لي فور نورمال ولكن من بعد جاي لو ديامتر دو لا سيكسيون. دونك هنا من بعد خصنا حنا اللي نحسبوا الديامتر ديال لو بوتو. ما تنساوش بلي il s'agit d'un poteau اللي هو سيركولير. دونك عندنا ديامتر تي. دونك السؤال الاول كالكولي لي فور نورمال سوليسيتون لو بوتو يعني ان يو هو لي فور نورمال خصنا نحسبوا ان يو. دونك كما تعرفوا ان يو تيغال 1.35 جي بلس 1.5 كيو. ومن بعد ديتيرميني دوزيام كيستيون ديتيرميني لو ديامتر دو لا سيكسيون دو بوتو. مزيان. دونك هادشي اللي قلنا دي. دونك خصنا نحسبوا واحد القيمه مقربه لدي. دونك تمرين سي بوسيبل نسميوه تمرين ديال بري ديمونسيونمون يعني خصنا احنا اللي خصنا نحسبوا واحد القيمه مقربه للديامتر. في هذه الحاله عندنا الديامتر. مزيان. دونك تروازيام كيستيون برونون لو ديامتر. دونك هنا من بعد فعلا عطينا واحد الديامتر يكون موحد نخدموا به كاملين باش من بعد نحسبوا ليه الفيراياج ديتيرميني لو فيراياج كومبلي دو بوتو. مزيان. ومن بعد petit t finalement représenter le schéma de ferraillage de la coupe transversale du poteau. donc السؤال الأول calculer l'effort normal sollicitant le poteau. donc السؤال الأول l'effort normal for NU. donc NU العلاقة 1.35 جي بلس 1.5 كي. دونك عندنا جي وعندنا كي. دونك جي اتيغال 84 في 10 على بيسونس 3 ديكا نيوتن. وعندنا كي اتيغال 41 فوا 10 على بيسونس 4 نيوتن. دونك كما تلاحظوا هنا عندنا اختلاف الوحدات ديكا نيوتن مع نيوتن. دونك وفي الاخر غنحتاجو ميجا نيوتن. دونك جيت احسن نحولو كلشي لميجا نيوتن. دونك باش نحولو لميجا نيوتن دونك نحولو لنيوتن هي الاولى. مثلا هنا باغ اكزومبل
جي 84 في 10 على بويسونس 3 ديكا نيوتن. 184 في 10 على بويسونس 3 في 10 نيوتن. 10 نيوتن هي ديك نيوتن. مزيان، دونك نخليو هاديك كما هي. من بعد 84 في 10 على بويسونس 4 نجمعو بين هادو نيوتن. مزيان، و كما نعلم دونك 1 ميغا نيوتن تتساوي 10 أس ناقص 6. اسمحلي 10 أس 6 نيوتن. مزيان، دونك هنا سي بوسيبل نكتبو 84 في 10 أس 4 في 10 أس ناقص 6 في 10 أس 6 نيوتن. دونك 10 أس ناقص 6 مع 10 أس 6 دونك بحال ضربت في واحد، دونك هادي 10 أس ناقص 6 دونك نيوتن. دونك هادي هي ميغا نيوتن. دونك تتبقى عندنا 84 في 10 أس 4 في 10 أس ناقص 6 ميغا نيوتن. دونك 84 باش نبسط لكم دونك باش تفهمو تحويل الوحدات كل واحد كي كيخدم هاد الوحدات هادو. دونك 84 في 10 أس ناقص جوج ميغا نيوتن. دونك 84 في 10 أس ناقص جوج هي 84 نقسم على 100 اللي هي 0.84 ميغا نيوتن. مزيان، دونك بنفس الطريقة سي بوسيبل نكتبو كي بما أننا ديجا بالنيوتن 10 أس 4 نيوتن. دونك ديريكت تساوي 41 في 10 أس ناقص جوج ميغا نيوتن. دونك 0.41 ميغا نيوتن. هادي جي هاديك، وبالتالي ان او 1.35 جي بلس 1.5 بي. تطبيق العددي 1.35 فوا 0.84 بلس 1.5 فوا 0.41 دونك اتكال حساب نكتبها 1.35 نضرب 0.84 زائد 1.5 نضرب 0.41 دونك نحسب 1.749 ميغا نيوتن. دونك هادي هي ان او. دونك السؤال الثاني deuxième question. Donc, déterminer le diamètre de la section du poteau. Donc le diamètre du poteau D. Donc عندنا بوتو سيركولير دونك خصنا نحسبو دي. دونك كما تلاحظوا هنا في هاد التمرين متعطاش دي في الديبار. دونك حنا اللي خصنا نحسبو دي. دونك شنو تعطى لي لونسمون لاندا 33. دونك هذا هو لي لونسمون. دونك منه فعلا سي بوسيبل نحسبو قيمة مقربة للدي الديامتر. دونك الطريقة بريديمونسيونمون. دونك عندنا في حالة بوتو سيركولير دي فاري اونتر الف 4 الف سور لاندا. نوريكم ملي جبنا هاد لي غولاسيون هادو و 0.02 بلس راسين د بي ار سور بي. هاد العلاقات نورمالمون هادي ديال لي لونسمون. دونك تعرفو بلي لا لي لونسمون في حالة بوتو سيركولير لاندا تتساوي 4 الف سور دي. دونك دي سي بوسيبل نحسبو دي انطلاقا من 4 الف مقسوم على لاندا. والجهة الأخرى عندنا بريديمونسيونمون ديال دي بالعلاقة بي ار. عندنا بي ار تتساوي دي موان 0.02 او كاري. دونك بي ار تتساوي بي ار او كاري وبالتالي بي دي او كاري سور 4. مزيان، ومنه دونك نستخرجو دي انطلاقا من هاد العلاقة هادي. دونك 4 بي ار سور بي تتساوي دي موان 0.02 دو او كاري. ومنه راسين بي ار سور بي تتساوي دي موان 0.02 دو كاري. راسين كاري اسمحلي راسين كاري. دونك دي تتساوي 4 بي ار سور بي بلس 0.02 جي.
مزيان. نكملو. دونك 4 بي ار سي بوسيبل نخرجو 4 نخرجو على ورا تولي 2. دونك هي هادي خاصها 2 انا سمح ليها 2 بي ار سور بي. دونك هي هادي راه كاينة في الكور. هنا في الكور 0,02 بلس 2 فوا غاسين بي ار على بي. دونك 2 تخرج هنا تولي 2 بي ار غاسين بي ار سور بي بلس 0,02. دونك غنحسبو دي انطلاقا من هاد العلاقة هادي اسمح ليها. وبالتالي التطبيق العددي الف عندنا الف شحال نحسبوها الف هي الاولى باقي معندناش فعلا. دونك الف اش تساوي 0,7 فوا ال زيرو و ال زيرو عندنا في المعطيات 0,7 فوا ال زيرو 3,30. دونك الحساب 0,7 فوا 3,3 دونك 2,31 متر. هذا هو الف. من بعد لندا 33. الجهة الأخرى خصنا بي ار تنحسبو انطلاقا من ان او ولا تي اش. دونك ان يونيت بدلالة ان او. دونك غنحسبوه من ا تي اش. دونك on suppose que ATH est égal à 0. دونك اش تعني ATH est égal à 0. دونك ان او هذا راه كاين في الكور ان او على الفا موان بي ار فوا اف سي 28 سور 0,9. هي نوريكم العلاقة من جهة نورمالمون سي بوسيبل نستعملها ديريكت. كاين علاقة ديريكت تطبق بي ار بدلالة ان او بي ار فوا اف سي 28 فوا غاما بي فوا غاما اس سور او. هادي هي العلاقة ديال التي اش. دونك اش تعني التي اش تساوي 0. دونك تعني ان هادشي كامل يساوي 0. وبالتالي بما ان هذا يخالف 0 دونك هذا تيساوي 0. دونك كما قلت لكم تنبين لكم العلاقة من جهة بي ار اون فونكسيون دو ان او. دونك بي ار دونك هذا تيساوي 0 تعني ان ان او على الفا تتساوي بي ار فوا اف سي 28 سور 0,9 فوا غاما بي. ومنه بي ار غنحتاجو حنا بي ار اش تيساوي ان او فوا 0,9 فوا غاما بي سور الفا فوا اف سي 28. مزيان. دونك هادي هي هو التطبيق الحرفي ديال بي ار. دونك نحسبو بي ار تساوي ان او التطبيق العددي ان او ديجا حسبنا 1,749 فوا 0,9 فوا غاما بي 1,5 سور الفا. خصنا نحسبو الفا نسيت. دونك ضروري نحسبو الفا فوا اف سي 28 اللي هي 22. دونك لي دوني عندنا اف سي 28 22. دونك الفا كيفاش نحسبو الفا دونك بطريقة سهلة. بما ان عندنا لندا عندنا 33 اللي هي اصغر من 50. دونك الفا نحسبوها بالعلاقة 0,85 1 بلس 0,2 فوا لندا سور 35 او كاري. التطبيق العددي 0,85 1 بلس 0,2 33 سور 35 او كاري. دونك نحسبو الحساب هنا. دونك نبداو ب 33 مقسم على 35 او كاري. سمحوا لي 33 مقسم على 35 او كاري نضرب 0,2 بلس 1 مقلوب موان 1 نضرب 0,85. دونك الحساب اعطينا 0,722. دونك كما تشوفوا الرقم الرابع اكبر من 5. دونك الرقم الثالث يطلع بواحد. دونك 22. وما تنساوش بما انه عندنا افون دونك غنحسبوها الفا بريم 0,722 اللي دوني عندنا افون 90 جور. دونك 722 نقسم على 1,1. هذه هي الفا اللي غنستعملها في الحساب. دونك غتعطينا 656. دونك متنساوش هاد القضية ديال افون اي ابري. دونك ابري تنخليوها كما هي افون خصنا نقسمو على 1,1. دونك الفا هي هادي. دونك بما اننا حسبنا الفا حسبنا كلشي دونك نرجعو للبي ار 1,749 فوا 0,9 فوا 1 نكسر الفا ناخدو هادي ماشي هادي 0,656 فوا 22. دونك الحساب
1,749 فوا 0,9 فوا 1,5 مقسوم 0,156 مقسوم 22. هي هاديك. دونك مقسوم خص ديرو مقسوم، مديروش مضروب، ولا ديرو بين قوسين عاد ديرو مضروب. دونك ردو البال مقسوم، هادشي كامل مقسوم 22. دونك 0. ناخدو 4 الأرقام 16 متر كاري. دونك هادي هي بي ار. دونك بما اننا حسبنا بي ار نرجعو للتطبيق العددي ديال دي. دونك يمكن نحسبو دي 4000. نعاودو هاد التعبير هذا سير لندا دي محصور بين 4000 و 0,02 بلس 2 بي ار سير بي. مزيان. دونك 4000 ديجا حسبناها 2.31 مقسوم على لندا 33 هنا 0,02 بلس 2 بي ار 0.1636 مقسوم على بي. دونك هذا هو التطبيق. دونك 4 حسبونا شحال، 4 مضروب في 2.31 مقسوم 33. دونك 0.28 في هاد الجهة متر بيان سير، و هاد الجهة دونك نحسبو 1636 مقسوم بي غاسين مضروب 2 بلس 0,02. دونك تعطينا 476 متر. دونك دي محصور. دونك عندنا الحق ناخدو دي بين هاد القيم هادو، بيان سور تناخدو مضاعف ل5 يستحسن. دونك عندنا الحق ناخدو دونك بين 0.30 0.35 0.40 حتى 0.45. هادو هما القيم اللي ممكن ناخدوهم الديامتر دي. دونك كما تشوفوا اسمحلي قبل ما الورقه ما تبانش كامله. دونك دي قلنا القيم ديال دي هما هادو دي 0.30. دونك نختارو قيمه من بين القيم هادو 0.30 35 سنتيمتر 40 سنتيمتر ولا 45 سنتيمتر. وبالتالي نكملو التمرين. تتمة ديال التمرين troisièmement لا بوتي سي اون برونو لو ديامتر. دونك هو عطانا واحد القيمه ديال الديامتر هنا 35. دونك اللي كنخدمو بالتي تيكال 35. دونك دي بوتي سي دي تيكال 0,35 متر. دونك غنحسبو ديتيرميني لو فيرياج كومبلي دو بوطو. دونك غنحسبو الحديد. وبالتالي بما انه عطانا دي تيكال عطانا دي بالقيمه ديالها، دونك بحال الا التمرين كامل تتعاود زيرو. دونك غنحسبو نعاودو نحسبو لامدا، نحسبو الفا، ونحسبو بي ار انسي دي سويت تي اش تي اش 4 وكلشي. دونك نتبعو الخطوات من الاول. دونك دي اول حاجه لامدا بالعلاقه 4000 سور دي، عندنا 4 فوا 2.31. الف ما تتبدلش حيت على الزيرو ما تبدلاتش. دونك 0.7 على الزيرو تبقى ديما 2.31، ولكن هادي غتولي بالمتر 0.35. دونك الحساب 2.31 مقسوم 0.35. دونك تعطينا 26. هذا هو لندا جديد 26.4. دونك انفيريور على 50. وبالتالي الفا تنحسبو بنفس الطريقه ولكن يعطينا حساب اخر. دونك 0.35 1 بلس 0.2 لندا سير 35 au carré. دونك لندا عندنا 26. دونك التطبيق العددي 0.85 1 بلس 0.2 26.4 مقسوم 35 مدو au carré. دونك الحساب شحال عطينا 26.4 مقسوم 35 au carré نضرب 0.2 بلس 1 موان 1 نضرب 0.85 763. هذه هي القيمة الجديدة ديال الفا. كما قلنا ما ننساوش الفا بريم. دونك هي الفا مقسوم على 1.1 حيت عندنا افون. دونك نديرو 0.763 مقسوم على 1.1. ناخدو الفا تيكال 0.93 94 كاينة 6 مرات 3. وبالتالي ناخدو الفا تيكال 0.694. من بعد إلا حسبنا الفا
دونك شنو نحسبو بي ار. بي ار تيتبدل بما ان دي تتبدلو، بالتالي بي ار تولي دي موان 0,02 للدو كاري بي سور 4. هادي هي دونك كلشي عندكم في الخططة. دونك دي 0,35 موان 0,02 دونك 33 سنتيم au carré fois P divisé par 4 تعطينا 0,0855. بعد الأرقام بعد الفاصلة يكفيو. دونك متر كاري. هادي هي بي ار، نوفيل بي ار جديدة. من بعد بي ار غنحسبو تي اش ان يو سور الفا موان بي ار فوا اف سي 28 0,9 كما بي. هادو كذلك عندكم في الخططة تتعطاو هاد العلاقات. دونك جمع السوري التطبيق العددي ان يو ديجا حسبنا 1.749 سور الفا هي هادي، سمحلي هي هادي 0.674 و94. بي ار الأخير اللي حسبنا 0.855 فوا اف سي 28 sur 0,9 fois 1,5 كما اس 1.15 coefficient de sécurité و اف او. في هذا التمرين 400. دونك الحساب كامل باش نحسبو تي اش. دونك نبداو من هنا 0.0855 و 22 مقسوم 0,9 مقسوم 1,5 نقسم منو. دونك غندير انا العكس، نورمالمون هادي ناقص هادي، انا ندير هادي ناقص هادي، عيد هادي فيها الحساب. دونك كل واحد والطريقة ديالو. 3.749 مقسوم 0.674 موان نضرب 1.15 مقسوم 400. دونك نورمالمون راه بلوس هاد الحساب كامل، حيت انا درت هادي ناقص هادي. دونك بلوس هادشي كامل بالمتر كاري. دونك نضربها في على بيسونس 4. سمحلي على بيسونس 4 10 على بيسونس 4 تبنى لنا 32 بلا ناقص 32 40. دونك 32 40 سنتيمتر كاري. هادي هي اتي اش. ونحسبو 4 اي. دونك هنا الترتيب سي بوسيبل نسبقو 4 اي ولا ان. دونك هنا الترتيب ماشي مهم بزاف. دونك 4 اي هي 4 فوا يو بيريمتر ديال بوطو سيركولير اللي هو 4 فوا 2 بي ار. نورمالمون نكتبو كاع 2 بي ار. هذا هو المحيط ديال المحيط، نهضرو على المحيط ماشي المساحة. المحيط على ديال شعزة سيركولير 2 بي ار وبدلالة دي. دونك سي بوسيبل نكتبو 4 بي 2 ار راهي دي. دونك بما ان عندنا دي دونك التطبيق العددي 4 بي فوا 0.35. دونك 4 0.35 فوا بي. دونك 4 44 والنتيجة بالسنتيمتر. واخا نورمالمون حطينا دي بالمتر كاري ولكن النتيجة تنحطها بالسنتيمتر. دونك كلشي في الكور. دونك هادي هي 4 اي. من بعد نحسبو ا 0.2%. دونك هي 0.2 بي على 100 هي 0.2 بي. نورمالمون السيرفاس ديال السيركل بي ار كاري ولا بي دي او كاري. بي دي او كاري نكتبوها بي دي او كاري مقسوم على 4 على 100. هادي تعرفو الحساب منين جا. دونك نبداو بهادي بي فوا دي او كاري نديروها بالسنتيمتر. نديرو بالسنتيم 35 كاري. النتيجة تخرج لنا بالسنتيم في الاخر. دونك ديو كاري كتبها بالسنتيم مقسوم على 4 فوا 0.2 مقسوم 100. دونك تعطينا 1.92 سنتيمتر او كاري. اللي دار متر كاري رد البال 0.35 رد البال بلي النتيجة راه تعطيه بالمتر كاري ومن بعد يحولها للسنتيمتر كاري هي اللي تتم من هنا. دونك ديال اقل من اللي حسبنا 4 ايو 0.2 ايو. دونك نحسبو امين اللي هي السيب ولا الماكس ديال ا 4 اي مع دونك كلشي بالخطوط 4 اي مع ا 0.2%. دونك تعطينا الكبيرة بين هادو. دونك هي 4 اي اللي هي 4.40 سنتيمتر كاري. وعندنا ا اس سي
هي السي بوا كذلك ديال تي اش مع امين الأقرب من الخططة. دونك تي اش 32.40 و امين هي 4.40. دونك الكبيرة هي تي اش، وبالتالي اس سي هي 32. دونك هي اللي عندنا نعرف في الحساب ابري فيريفيكاسيون بيان سور. دونك خصنا نفيريفيو بلي اس سي أصغر من امين، و اماكس اللي هي 5 بي مقسوم على 100. بي ديجا حسبناها، دونك هي هادي بي دو كاري على 4. دونك بي دو كاري نعاودوها بالسنتيم 35، سمحليها 35 و كاري مقسوم 4 فوا بي مقسوم 100 فوا 5. دونك الحساب 48.10 سنتيمتر. دونك هادي كنا 32.40 مزيان عليها سنتيمتر، و امين راه هي 0.02. دونك هي 1.92. دونك فيريفي اوكي. دونك اس سي هادي 32.40. دونك نمشيو للحساب ديال لاسي لونجيتودينال. دونك اس سي تقال 32.40. دونك لا قلبنا في الجدول بيان سور، الجدول ديال سميتها نلقاو واحد السيكسيون ديال الحديد ديال 7.25. فيريفيت لقيت 7.25 تتساوي شحال الحساب طبلو 7.25 تتساوي ابري فيريفيكاسيون تتساوي 34.36. دونك مزيانة 34.36 سنتيمتر كاري. دونك عندنا 32. دونك سي بوسيبل ناخدو هاد 34. وكما تلاحظو هنا 7 واخا عدد اللي هو فردي نورمالمون ما يخدمش، باش ما يخدمش صعيب تحط نورمالمون في بوطو اللي هو ريكتونغولير ولا كاري، ولكن بما ان عندنا السيركل ما عندنا مشكل. دونك السيركل ترسم سميتو. دونك سي بوسيبل نحطو 7 ولا 9 ولا 8. دونك كما كان العدد 1 2 3 4 5 6 7 شي حاجة ابري شي حاجة تقريبية. تندوز عليهم السخس تسمى السخس مزيان. دونك 7 ديال 25 ديامتر لونروباج 2 كما تعطى سميتو لونروباج واحدة. دونك السخس دونك خصنا نحسبو الديامتر ديال السخس. دونك في تي ترانسفيرسال. دونك هذا السؤال الثاني باقي في السؤال الثاني السؤال باقي في السؤال الثالث سمحولي. دونك باقي في السي. دونك خصنا نحسبو في تي العلاقة عندنا في الماكس مقسوم على 3. في الماكس هو لاسي لونجيتودينال اللي خدينا. دونك خدينا ديال 25 لاسي لونجيتودينال الكبير بما اننا خدينا واحد ديامتر. دونك فيه الماكس هو نيت فيه المين. دونك كلشي 25 بالمليمتر. 25 مقسوم على 3 تعطينا 8. 25 مقسوم على 3 تعطينا 8.33. دونك ما عندناش الحق ناخدو 8 هنا. دونك خاصنا ناخدو 10 الفوق. دونك في تي ناخدوها 10 مليمتر الديامتر ديالها، حيت خاص تكون اكبر من 8.33. مزيان. و اخر حاجة ليسباسمون بين لي سيرس. دونك عندنا الانفيريور ديال 15 في ال مين مع انطلاقا من الخططة. كلشي العلاقات كاينة في الخططة 40 و ا بلس 10. في هاد الحالة هي دي حيت عندنا بوط سيركولير. دونك نحسبو 15 في ال مين. في ال مين قلنا بما اننا خدنا واحد ديامتر. دونك 25 هي في ال ماكس وهي في ال مين. دونك 25 وردو البال هنا 25 ماشي 25. ناخدو 2.5 دو البال هاد القضية حيت تحسبو بالسنتيم. دونك 2.5 مضروب في 15 تعطينا 37 سنتيم مع 40 مع دي 35 بلس 10 هي 45 سنتيم. دونك الصغيرة فيهم خاص تي يكون أصغر من الصغيرة فيهم اللي هي 37.5. دونك سي بوسيبل ناخدو 35 30. دونك ناخدو 35 هي اللي قريبة. دونك لانفيريور. دونك هكا احنا كملنا
التمرين. دونك هنا نكملو سيرس ديامتر 10 اسباسمون ولا او تيغال 35 سنتيم. هذا هو السؤال دي. هذا السؤال دي représenter le schéma du frayage de la coupe transversale du poteau. دونك كملنا الفيديو، كملنا التمرين. نتمنى انكم فهمتوا التمرين هذا بهذه الطريقه هذه. دونك اللي عنده شي سؤال ولا شي رومارك ولا ما فهمش شي حاجه، دونك لي كومونتير نحاولوا نشرحها باذن الله ان شاء الله. دونك على بروشين ان شاء الله، الى موعد لاحق. السلام عليكم ورحمه الله.